الحمد لله أني قدرت أوقف هنا وأقدم هذا الفنان العظيم. صوته وطن، والحانه العذبه حدود، والجود في احساسه يجود لابعد مدى سر وعلن. احباب من صوته لفوا من بعد ما طال الغياب، ومن صافي احساسه صفوا ما عاد به عج وضباب. نسوا معه كل العتيم وهمس مع صوته نسيم. أرجوك اطرب اطرب، ما عاد به في الجو غيم. أنت المدى وانت الصدى، مجرور ولا في حدى، مالك شبيه إلا أنت في كل الوجيه. حتى صدى صوتك يغار ما شابه، حاول ولكن ما قدر، ويقول ذا حظ وقدر، لأنك وحيد صوتك عن الباقي فريد. مالك صدى ما يشبهه صوتك أحد، قل هو الله أحد. لا يمسك عين متشوفك عليك، ألف بسم الله عليك. يا وطن في صوتك إحساس المواطن والزمن، خذنا معك في ليلة الطايف بعيد، ومن قديمك روح لإحساس الجديد. صوتك يناديني يناديني، تذكر تذكر الحلم الصغير، وجدار من طين وحصير وقمرة ورا الليل الضرير. عند الغدير لهبة النسمة تكسر من بادي الوقت، هذا طبع أبو نورة. عذبات الألحان عايش في مرابعها، من غير أبو نورة يجود ما فيه الإبداع حدود. صوته وطن لأبعد مدى سر علن. رحبوا معي بالفنان الكبير، كبيرهم الذي علمهم الفن.